ما تحرق الدم. ربنا يروق بالك. مش عايز اطول عليكي عشان ودنك ما توجعكيش. مهران كان فرحان قوي. حبيبي مهران ضحكته عندي بالدنيا كلها. ربنا يخليك لي. انا حبيت اطمن عليكي. مع السلامة، في امان الله. مع السلامة يا حاج. قالت لك مع السلامة يا حاج، مش يا عم الحاج. الله الله الله، عجبتك دي؟ طبعا تفرق كتير. يا سلام يا سلام على الاختراع الصغير ده. دلوقتي انا عرفت ليه كل واحد في جيبه محمول. مع السلامة يا حاج. هقول لك هاتيها، لا ما يصحش. هقول لك هاتيها، لا ما يصحش. وفي الاخر يقول له وصلها يا حمدان. وكانوا فين؟ كانوا فين؟ كانوا جايين بالعربية. اكيد كانوا في سوهاج. اسألي والد بنتك. تعالى. ودني يا ستي ودني. والله يا مكفي ما قلت لي جدك خدك فين انت وفرحه لقطع لك ودنك دي خالص. ما كناش. والله ما قلت لي كنت فين لوري لك. امسكي يا نوره. الحقني يا جد، الحقني يا جد، الحقني يا جد. طار المكفي. يعني كان هو وفرحه في سوهاج. باين عليها ايمان على الاخر. الحقني يا جد، الحقني يا جد. ايه مالك يا مهران؟ مالك هتطفت ليه؟ ستي وحريم اخوالي وخالي حماد عاوزين يموتوني. ليه؟ يا اما اقول لهم خدتني انا وفرحه وعملنا ايه، يا اما يموتوني. ما تخافش، خلي حد منهم بس يكلمك. وخالي حماد قاعد وسطيهم يقول عليك وعلى فرحه كلام. ايه كلام ايه؟ مش فاهم، بس كلام كده خلى ستي تزعل. طز في خيرك وفي ستك وفي اي حد يزعلك. البت دي ما تجيش عندنا تاني. وطي حسك يا مندها. مش هوطي حسي يا كامله، انا عاوزاه يسمعني واخد لها العربيه تحت امرها. وانا ما ركبتش العربيه دي في حياتي مرتين. هي اللي بنت باردة، حتى لو جالها عزومة تعالي معاي. تركب معاه ليه؟ من بكره انا هجيب غيرها. فلح بس يقول لنا احنا عيب ومش عيب. هتزعقي في بيتي ليه يا مندها؟ ايوه زعق. والبت دي لا تيجي ولا تركب عربيتك. وانت واقف وسط الحريم ليه؟ خلاص بقيت منهم؟ يا ابوي مش اخرس! انا سمعت كل كلمة قلتها. حماد ما قالش حاجه غلط. كلكم غلط في غلط. جايين حريقة ليه؟ حتى العيل صغير عايزين تضربوه. كذاب وملطش. انا سبته اعمل فيه اللي انا عاوزاه وادخل بيتي اللي تلد علي. بيتك؟ انت صدقتي؟ ما حدش له بيوت، كلكم عايشين في خيري، وكل واحد يحط مركوب قديم في حنكه ويسكت. وانت يا ولد امك تعالى ورايا تحت. انت حبيبي اطلع فوق. بالراحه يا مرت عمي. مبروك، جايه بارك. الله يبارك فيكم. تباركي لي على ايه؟ والد الجنيه مروان شافه، اوعي تكذبي. اتفضلوا اتفضلوا. اصبري يا مرت عمي، اصبري. انت يا واد انت مش ناوي تتعدل؟ هو انا عملت ايه؟ ما انا هعدلك، يعني هعدلك. هتحبسني تاني؟ لا لا حبس ولا ضرب، حسيبك. ولو حصلت النسيبة ساعتها بس هتحس انت كد ايه. يا ني يا فاشل، انت شغال ايه في البيت ده؟ الشغال ايه يعني ايه؟ ما رحت المحجر ووقفت يوم كامل بحاله. اقعد. اي عيل صغير في البلد بيشيل حجارة على كتافه ما تقدرش تشيلها دقيقتين. ابعتك تشيل حجارة معهم؟ وليه العذاب ده كله؟ انا متعلم وعندي شهادة. اقعد.
مبروك عليك الشهاده. روح اشتغل بيها فراش ولا اي شغلانه بكم جنيه في الشهر. بعدين خدت شهادك ايه؟ مش بفلوسي؟ انت صنعتك ايه؟ ولدك. وولدي يقول عليك الكلام اللي سمعته؟ يا بوي البت دي مش بت ايه؟ دماغك دي فيها ايه؟ دماغك دي فيها ايه؟ ايه يا ابوي حكايه فرحه دي؟ ايه؟ انت كمان؟ انا عارف. عم ابو زكري قابلته من شويه يقول لي ابوك ده 7 صياد خد البت الصغيره سوهاج ودخلوا السيمه. سيمه؟ سيمه ايه؟ انا عارف. انت رحت بيها سوهاج فعلا يا حاج؟ ايوه راح. والله انا ما بقيت عارف اقول له ايه. لا حول ولا قوه الا بالله. لا تعال هنا. راح فين؟ اترزع. يا بوي هو انا وحدي اللي هتكلم؟ ما البلد كلها هتتكلم. وبصراحه البت دي مش ثابته. انت مش ولدي. انت مش ولدي. راسك دي فيها ايه؟ ها؟ مش ولدي. امال هو فين يا حبيبتي؟ هو مين يا اختي؟ والدي الجنيه مروان شافه. اوعي تكذبي. مرتحن يا باسم. باسم تعال يا ولدي سلم على خالتك لميعة. سلم على مين؟ سلم على مين؟ القلوب سلمت خلاص يا ولدي. عفريت ولد عفريت. قوم يا منيرة أنا مش ناقصة باب. بوس خالتك لميعة يا باسم وما تتعفرطش. يبوس مين؟ اتعفرت براحتك بس بعيد. سلام عليك. الله يعينك يا توحيد. يا ابو يا ابو. استني يا مرت عم. يا ابو يا ابو يا ابو. استني يا مرت عم. يا مرت عم. تعال يا باسم تعال اتعفرت يا ولدي على كيفك.